بسم الله. هنايا pinceau اللي حبيتو، شوفوا هدايا كان لاباس عليه parce que حطيته معوج، il a pris هاد la forme. Dans le lave-vaisselle. Non, même pas. C'est pas vrai. ويلا غير هنا برك parce que حطيته هكذا قاعد معوج إيه، non، هذيك كانت تعوج، ما قدرتش نرجعها. C'est bien d'acheter des عسلامة، واش راكم؟ توحشتكم، عاش من شافكم. حبيت نقول لكم واحد الكلمة، تسناو كي تطلعوا ونقولها لكم. بسم الله. Donc شوفوا، نجيبوا الحبة تاعنا، رانا مع تشارك العريان او معايا خياتي العزاز برك، كاين ما يحبوش يبانوا. ارواحي patronne سميرة، une assiette الله يسجيك. نقول لكم كي ندير تشارك العريان ما نحبش ندير هنايا البيض parce que parfois يسيح لي في السنيوه، donc كي راح يسيح يلصق في السنيوه. Déjà هو la pâte تاعو elle est vraiment friable et de deux الريحه، كي البيض تاعنا كي يتحرق يمد واحد الريحة كاع ماشي شابه. Donc هنا كيما قلت لكم كالعادة تشارك العريان، هاد le conseil déjà مديتو. واش لازم له قبل ما نديرو له البيض؟ حتى لازم يكون Voilà, au frais حتى تيبس vraiment الحبة تيبس هكذايا. انا هنايا ما عندناش الوقت، مش راح نيبسوها. هاك تقولوا واش كاين؟ كاين تشارك العريان يا عزاز. على السلامه، حبيت نقول لكم كلمه، زيدوا طلعوا. حبيت نقول لكم واحد الكلمه. على السلامة بوبونا بوغا، واش راكي؟ Donc طبسي هكذايا. دوكا هنايا يقعد يتعوج ويتكرفص، j'ai horreur de cette étape. خلوه يريح، congélez. Oui, d'accord. Même une heure au frigo ولا بالك même pas، ترفديها يبسه، mais vraiment يبسه. Plus facile à manipuler. Exactement. Donc, نجوزوها. Je badigeonne كاع sur كاع les côtés. سامية، سامية regarde. واش سامية تشوفي بلا ما تخلي les commentaires؟ سمسومة، حطوها هنايا في اللوز تاعي، اللوز اللي bien sûr راه مدشش كيما العادة نقول لكم، يحب يكون شوية خشين. Voilà، ونحطها، نشوف باللي تقاست كاع الحبة تاعي. هنايا je vais être généreuse، نحطو ونجي نحطها، يسيح شوية ماشي مشكل. هذاك اللوز اللي راح يعاود يتحمر واش نديرو به؟ Parce que دوك انا ما نقدرش كل وحده نحي لها حقها، ها. On peut récupérer les amandes. ايه، نحطوهم في الصابلي. شتو الصابلي كي نديرو la confiture sur داك le trou، انا toujours هدايا je le garde. Quand je mets la confiture ندير شوية اللوز، والله غير ça rajoute le goût. خياتي ادوها من عندي، هذا اللي قعد لكم زيدوه في les sablés تاعكم. كي تديروا له المعجون وتحطوا في هذيك الثقبه هذيك اللي في الوسط، ارميو لها هذا اللوز، ولا غير يمد لها واحد البنه. تعجبني خدمتك، الله يسلمك، نتوما تاني كامل كيما راكم تعجبوني. Donc انا درت وحده، انا هنا فششتكم، عطيت لكم pistache، نقدروا نديروا noisette، mais هو la recette الاصلية ما تقولوليش واش راكي تخلطي. الاصلية bien sûr باللوز effilé ولا باللوز المدشش. Après تحبوا ديروها من الفوق بال pistache، بال noisette، تقدروا تبدلوا كيما تحبوا. L'essentiel la recette تاعنا، la pâte ولا farce ما بدلنا فيها والو. بسم الله. Alors خدموا وقولوا لي رايكم. الله يكون في عونك، امين. اليوم راني تعبانة شوية خياتي، mais ça va مع l'ambiance تاع العزاز اللي راهم معايا، ولا غير كلشي تيهون. عباك يعرفوا يمصوا، عباك راكو ساكتين، شغل راني وحدي. Bon، يا tata qui note، حكمتك. Elle était en train de noter, elle veut rien rater, tata. Je te montre pas, tata. Elle veut rien rater, donc toujours elle note. عندي ابتسام، je te montre pas. Oui. رحت لها. Non, قولي انسي la cam، ما كانش la cam. Franchement, il y a une très bonne ambiance. Samia, elle est adorable, elle explique très bien et on apprend beaucoup de choses avec elle. الحمد لله. On a de la chance, c'est tout ce que je veux dire. الله يعزك، moi aussi j'ai de la chance de vous. Pour les autres aussi. ان شاء الله يا ربي. Vous assistez aux autres. هذا تصالحة ما نحكي لكمش، راكم تعرفوها، راهي مولات الدار لينا، ولا حتى انا توحشتكم. لاباس وبخير، رانا حنا الحمد لله، une bonne équipe, une bonne ambiance, un bon travail. On fait de notre mieux avec notre chef Samia. On vous demande تعرفي j'aime pas ce mot, tata, je t'interromps, mais j'aime pas qu'on m'appelle chef. Non, non, non. Je partage mon savoir-faire. J'ai de l'expérience, mais Elle m'a partagé et je compatis avec elle. Et on demande à toutes les spectatrices qui nous regardent de venir et d'apprendre. Vous allez apprendre de très belles choses et de bonnes recettes. يسلمك عبدو. الوصفة ولا راني عملتها déjà على الواحيه. لالا هذيك راهي مخبيه، وين راكي مخبيه انتيا؟ ما حبيتيش تولي. Je te montre pas. ما شاء الله. Je te montre, non. vais pas. D'accord, donc je te montre pas. Sur le plateau, هذا. Exprime-toi يا حبيبتي. مسكينه elle est gênée. هذه هي، دوك نزيد شويه نوريها، mais عرفتوها normalement شكون. درتيها إيه. Sinon تلصق لي tata، ما تكثريش البيض، نفضيه le pinceau، والله تلصق. Regarde. C'est bon. على يدي وما هبطش. Voilà. ليك وحشه غويا ولا غير نتوما تاني. اللهم صل على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. حبيبتي الله يبارك. حبيبتي الوصفات نسيبهم في اليوتيوب. ميلانو كاين وصفه تشارك حنونه. كوكو شوكو وشنو حنونه؟ صح ما يلصقش. شوفي تقدري ديري اللوز effilé، انايا je le préfère pas، ما نكذبش عليك، mais هذه تولي اذواق. نحسو ما يلصقش وما يمدليش نظره هكذايا شابه. انا نحب اللوز المدشش. Tata هذيك تحليها شويه. هذه. لا لا، هاد كل وحده دير حباتها، دير اللوز. هذه شوفي في ميزي راهي ضيقه. لا لا ماشي، كنت تفتحيها شويه. ايه je هكذا. اه. Voilà. عايشك. Tu m'as dit un doigt. C'est bon؟ اه. Un doigt. هنا حبيت نمد بك هاد la forme هكذايا شغل. Voilà هذه خدمتهم خياتيه. انا هاي لك الحبه تاعي، الحبه ال deuxième، وهذه الخدمه تاع خياتي. هذه راح نسقمها parce que راهي شابه، بصح شويه la finition. ها نسيت ابتسام. Non, je te montre pas. واش عملنا تاني؟ عملنا القريوش. حتى في الشروق كتبوا الشيف ساميه، غير انت ما تحبيش اسم الشيف راهو لا عليك. تعرفي والله حتى ديتو من عند شهرزاد لوداج ربي يحفظها، قالت لي شوفي زيدي تقولي لي انت، انا ما نحبش يقولوا لي شيف، قالت لي غير تخسر معاك. من الله غالب نحس الشيف عنده مقام وشيف كبير ب les diplômes اللي عنده، نخلوها لما ليها خياتي. عندي l'expérience، عندي savoir-faire، مانيش ننكر هذا الشيء، بصح كلمه من اليوم الشيف ساميه سيام حتلصقيها فيا بالسيف. شوفوا واش عملنا تان، عملنا القريوش، بصح ما نوريه لكمش، نوريه لكم تقولوا لي راهو محروق، هو ما راهوش محروق، بصح مانيش عارفه التليفون مع le flash. Tiens ها في التليفون كيفاه نوروه هكذا، اصبري نوروه هكذايا هكذا. Voilà même مقبل في les stories quand j'ai fait des stories. ها شوفوا كي تشوفوها هكذا، ودوك ندورها لكم. ساميه نحب عبالكم les commentaires épinglez لي الله يرضى عليكم، parce que راهم bloqués، والله غير راهم bloqués. راني غير مع ام ايمن اللي قالت لي يعطيك الصحه. شوفوا درنا la forme تاع الضفيره، عملنا aussi هاد la forme اللي تعرفوها، les recettes راهم عندكم. Franchement راني درتها هديه نتاع السنبله، et puis غندورها. شوفوا ها ومن بعد tata صالحه bien sûr دارت la touche تاعها، قالت لنا لازم لنا هاد la forme تاع بكري، هاي اللي دارتها هي tata صالحه، هادي هي la forme اللي درناها تاع بالعباس، هاي لك تاع هاديه vraiment تاع زمان تاع دوختك. حطي ابتسام، ابتسامه تقول لي سمعي. Oh là là, il faut que je m'organise pour venir à un de tes ateliers. Myriam Bendib, Inch'Allah, روحي avec un grand plaisir. Juste Myriam, je vous dis خياتي، هاد les ateliers كيما قلت لكم درت 2 semaines، donc j'ai proposé هاد les 2 semaines، après ما نزيدش ندير خياتي حتى مور العيد الصغير الا حب ربي يا اخي. Donc هاد السمانه الاولى الحمد لله راهي جازت، قعدت لي une semaine des ateliers، y a encore de la place pour la semaine prochaine pour celles qui sont intéressées، مرحبا بكم. Mais عندي غير هاد زوج سمانات، après السمسومه راح تغيب حتى لمور العيد الصغير ان شاء الله يا ربي. راني غايره منهم والله ما تغيري ما والو، كلي راكي معانا. Donc حبيت نقول لكم وانا مسامحاتك. وعلاش كوكو شوكو واش كاين كوكو؟ قولي لي واش درت لك حبيبتي؟ انسانه راقيه ومتواضعه وكريمه، ربي يحفظك بوبونا لونا، الله يعزك حنونه. والله غير عندنا ambiance، غير ما كاينش هذيك زعما stagiaire وغاشي، non non خيات نخدمو شغل، نخدمو commande تاع عرس، ماشي شغل عندنا commande تاع عرس البنات، ماشي شغل انا نخدمو commande تاع العرس، même l'ambiance. الحمد لله يا ربي. حبيت نقول لكم اسقاس مقاس، ينعاد علينا بالصحة والهنا. سامحوني البارح غبت عليكم، والله ما قدرت يا خياتي. وها تقولوا سمسومه ما دارتش اسقاس مقاس، درت في داري باش نقول لكم لبست la robe ودرت الفضة comme d'habitude. J'ai pas fait, j'étais fatiguée، ما نكذبش عليكم. درت الطعام افيسار، تعرفوا الطعام افيسار؟ Oui, voilà. Donc هو الطعام فيه الفول اليابس، فيه اللوبيا المسلمين، فيه العدس، فيه اللوبيا اللي فيها le petit grain noir. Voilà، لوبيا المسلمين هي c'est اللوبيا اللي فيها الطاشه ديك الكحله. لوبيا قبايل. لوبيا قبايل، alors que نطيبوا بها كامل mais يسموها لوبيا قبايل. Donc درتو مع الخليع. كل مش نديرو بها لوبيا قبايل تبيخه. نديرو بها التبيخه، انا ما نديرش بها تبيخه، ما نعرفهاش هذه صح. مع الخرشف، هذيك اللوبيا اللي فيها الطاشه. اي بس سمعوا تاتا صالحه واش راح تقول لكم. ارواحي منا تاتا باش. اللوبيا قبايل اللي فيها الفساس الصغير الكحله، نديرو بها التربية تاع الخرشف بالدرسه الحمراء كي تعنست. C'est vrai، وديريها بميدما. Ah oui. باش تجي هذه، والله ما نعرفها. الخرشف لازم تكون بنينه وطريه. جديدة تترتق، bien sûr, bien sûr. Donc كنت نقول لكم درتها خياتي، درت البارح. نستنى نجي هكذايا. Tata Lila, je te montre. Ça va, oui, ça va. Non, est-ce que tu veux que je te montre? Ah, il y a quel plaisir, مع Tata Lila. Avec ma Charlotte. Très très belle, très très gentille cette dame. Donc ça fait. T'as jamais été en Algérie, Tata? Si, puisque je me suis mariée avec un Algérien. D'accord. Donc, je vais en Kabylie et à Alger régulièrement. Enfin, régulièrement. Beaucoup ces derniers temps. D'accord. Et t'as fait Yennayer, Tata? Oui, bien sûr. Ah, très bien, très bien. Donc انا درت والله يا خياتي غير درت، نقول لكم حطيت الطابله وحطيت، والله غير حطيت عادي. D'habitude نحط الوسمو، ندير الفال. البارح كنت في غيبوبه، قلت لهم شوفوا كي درت لكم شوية طعيمه الفال، قلت لكم درتها بالخليع وشوية نتاع الخضره، c'était très très bon. D'ailleurs راني نستنى غير باش ندخل باش نعاود ناكلها. Mais سامحوني، والله غير شريت une très très belle robe kabyle باش نبان لكم بيها وندير القعده، mais c'était plus fort que moi، ما قدرتش. فات ما قدرتش نكون مع les lives le dernier jour. ان شاء الله. ما قدرتش، مازال le rythme هدايا مازال ما قدرتلوش. مداريا نوض صباح، ندي وليداتي، راني ندور شوية في داري معكم في ال live. دوكا مع هاد le rythme des ateliers نجي نجري، توجدي خصت هادي، ارحي هادي، حمصي هادي، ما كاش الزبدة روحي شري الزبده، شحال تصرالي. Donc ندخل للدار épuisée. وعلى بالكم après les ateliers je dois débarrasser, je dois passer la serpillière، حاشاكم، y a un tas de trucs à faire. Donc ندخل للدار، يا ربي وليداتي معايا، ماما توحشناك، ماما وراكي؟ نقول لهم خلاص راسي وجعني بناتي، ما قدرتش، والله ما قدرت. Donc le rythme هذا خياتي لازم نوالفو. يا باش تكوني شاف لازم عندك صفات، وانا راني نشوف كل الصفات متوفرة مالينا. الله يعلي شانك مالينا، مالينا سلافيك، الله يسلمك، t'es adorable، يعطيك الصحه. والكل وحده تقول كلمة شابه في حقي. خياتي حبيت نقول لكم حاجه، partage راهو شوية ناقص. كيفاش تخدمي الخليع؟ ما نكذبش عليك، صباح جبتو من الجزائر، نكذب على اختي؟ ما نكذبش، جبتو من الجزائر. سلام حبيباتي. وعليكم السلام سميره. حبيت نقول لكم الخليع راهو يتباع دوكا عند ال boucher، وهذاك ال boucher اللي وريته لكم راهو يبيعو très très bon. انا جبتو من الجزائر، très très bon. نصيره واضح. وعليكم السلام سميه. Je souhaite vous féliciter pour vos réalisations, vous et votre équipe. Ah oui, merci, il faut. Franchement, attends, نكمل le message. Franchement, c'est un plaisir de vous voir et de vous écouter. Merci beaucoup, Saliha. نصيرة، نصيرة، يا تاتا صليحة وأثرت فيا. T'es adorable نصيرة، الله يعلي شانك. تستحقين الشاف، نبغيك بزاف. بابو سهيب يسلمكم، قدها وقدود. يقيني بالله تفهمتوا مال عليا خياتي، تفهمتوا عليا كيما حبيتو. مالا واش نقول لكم، كيما حبيتو. ما راناش نقدروا نبارطاجيو ساميه غويا، c'est pas grave الا ما تقدروش تعملوا partage. Oui, on ne peut plus partager. Ah, c'est vrai, pourquoi? Essayez de partager sur vos profils, parce que même l'admin, elle me dit, j'arrive pas à partager. Je sais pas pourquoi, mais je sais pas, خياتي، مانيش عارفة علاش. Vous êtes magnifique, ربي يحفظك يسلمك يسلمك اختي. Merci ابودا ماريا. نحب نقرا les noms تاعكم، نحب نقرا parce que je sais que ça vous fait plaisir. Oui, vous êtes où? Dans le 92, Saleha. Dans le 92 à Meudon. وجهك منور الحمد لله. كيفاش تكون عندكم هاد l'équipe de choc وما يتنورش وجهكم؟ ايه بصح وحده ما حبت دائما دارت ال pistache. هاك اي مازالت سنيوه تاعك تما. هيا très bien. بصح انا شوف هذه شكون غلقتها؟ ارواحي لهنا ابتسام tout de suite. واش درتي لي؟ هكذا علمتك هكذا كانوا ابتسام. Pourquoi tu les as fermés? Non, c'est pas moi. Non. Non, on les pose, mais c'est pas moi. انتيا عطات لي لاك ديري الطوايج. Non, mais je vais. Ah. Non, c'est en faisant le. Oui, ça c'est vrai quand يا عوجتوهم كاع. هاكي تشوفي صوريني تشوفي نسقمهم. ما قدرتش وجعتوا لي قلبي ما قدرتش ما قدرتش حبيباتي. J'ai peur. T'as peur de quoi? Tiens. Sinon, regarde, sinon tu fais ça. Attends. هادي Ouais, هكذا. Oui, c'est comme ça. Non, t'inquiète. وريني غير انا. اسمع شوفوا. الفوق سخن سخن الفوق. Est-ce que tu l'as allumé? Oui, شعلتو. شوفوا ما لازم كي تعاودوا تحطوها تسقموها. شوفوا شفتوا la finition très importante. Petite pistache. La finition, c'est très très important. La finition, là, pour moi, c'est pas les fleurs. C'est la pièce de la fleur. Parce que la fleur, c'est un autre art. حنا de la fleur, on les façonne الحلوه جيات نخدموهم بصح هذاك اللي عندهم الناس كيما spécialistes. حنا parce que باش تديري حلوه وتخدمي fleur, impossible. Donc شوفوا انا نحوس على la finition تاع الحبه هنايا عاودتو نعاود نسقمهم parce que ما كانوش congelés les pièces ما عندناش الوقت. سخونه وكي تحلي سخونين. OK. نينا توعك راهم سمانات درتيهم عراض. قالت لك j'aime bien cette forme نينا, donc as you like. وحده ما لقات لي هذاك l'énigme تاع مقبل. هيا خياتي شاركونا. Montre-moi, montre-moi. شاركونا. البارح بنتي حصلتها لي في العشاء جينا نقعدوا قالت لي نمدلك une énigme. قلت لها c'est quoi? قالت لك يعني لغز. قالت لي شوفي ماما واش قلت لكم قبل نسيتو. Ça t'appartient mais نسيتو. Mais les gens en profitent. Voilà. Ouais. En fait, c'est ça. اللغز تاعنا. Ça t'appartient, mais les gens l'utilisent plus que toi. La formation. Hein? La formation. لا لا يعني حاجه تاعك vraiment ديالك تاع الناس يستعملوها اكثر منك وخلاتني نشطح بحال البارح وحدي. Non, c'est pas la profession. زيدوا مصباح ولا نقولها لهم وحده ما بغتها. شوفوا بالك je trouve les réponses. Oui. ماشي هذيك تاع Tu lis les commentaires, s'il y a des commentaires qui sont. Alors. ماشي Les هذيك passe Non, non, Ça t'appartient, mais les gens l'utilisent plus que toi. يعني حاجة تخصك بصح الناس يستعملوها أكثر منك. نعم تاتا صالحة. Le rouleau à pâtisserie. Ça m'appartient هذاك. Non, c'est non. حاجة vraiment ديالك. تعطينا ما يمدلك دارو. Il faut pas rêver. Voilà. Il n'y a pas de réponse. Non, que des compliments. Que des compliments. Oui. Hein? Ah oui, si, pour toi. Attends, tu sais, j'ai pas mes lunettes, je vois rien. Ok. Ah. Le flash parce que D'accord. ندخلوها le four كيما قلنا 180 degrés. Tu as allumé le four? تعسوا ال four تاعكم. Oui, je l'ai préchauffé. 180 20 22 دقيقة. ما تخلوش يحمر بزاف راح يتحرق. أنا ها خدمتي وهذه خدمة خياتي العزاز ومازالت سنيوة مليكة. Merci beaucoup ابتسام. De rien. ما لقيتوش. C'est ton prénom. Ha, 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 ha. Voilà le visage, non? C'est ce qui va utiliser ton visage. حقرتها قالت لي سمسومه وراكي. شابه بصح واخا درتيها طويله. شوفي ضيقيها. Au fait, Siham, elle l'a trouvé. C'est le prénom. Ah bah oui. Voilà, le prénom تاعنا mais الناس يستعملوه اكثر منا. Voilà. شوفي عاودي ضيقيها لي هنايا. استني هنا la forme je l'ai pas. كي تشوفي كيفاش راكي درتيها لي شغل او وهدايا البيض نمسحوها parce que sinon نينا كملي توعك نينا comme ça j'enfourne. Voilà, allez. Non, c'est pas la peine, tu peux le faire là. Tu peux faire là, on va laver les couverts. C'est ça. Voilà, là c'est mieux. بصح حنا هكذاك نزيد نقوسها من هنايا شي طوح شي طوح. شوفي هديه نوقفوها نخدموا على la finition. قلت لهم مقبل قادره ما نكسر لكمش راسكم صح ولا لا؟ لا ابتسام قلت لهم قادره نقول لكم c'est bon, c'est هاي لك كملناها ونروحوا, mais non, c'est ندو la recette وندو la finition ثاني. Après, تقعد كل وحده bien sûr la touche ديالها et la forme qu'elle préfère. Allez, on enfourne, on met au four. Vas-y. Donc, نتبعوا. شعلي الضو. Vas-y. Oui, درتو بالعاني هكذايا parce que يروح ل 280. يحبش في 250 donc لقيت 180 تاعو شويه ناقصه. C'est pour ça زدت لها. دوريه ليا باش نشوفو. Voilà نحطوه وهي زيدي حطيه شويه طلعتيه شويه حطيه فوق هديه. فوق هادي راه ماشي في la moitié. راه في la moitié. هكذا c'est la moitié. هي خلاص انا كي راهو في النص هي normalement même هكذايا ندخلوه نخلوه يريح باش يشد la forme. D'accord. Parce que حنايا ما درناش تفكروا ما درناش في ال coffret de temps نديروه. دوك هنايا هدايا راني نولف فيه انا في تاعي نديرو convection naturelle كيما هنايا نديرو 180 degrés 20 22 دقيقه. هنايا je suis obligée de faire d'augmenter à 200 parce que le 180 تاعو جاني شويه حابط parce que le four تاعي il va à 250 هدايا يروح ل 280. Donc voilà علاش نقول لكم il faut s'adapter au four. Donc هنايا allez, on met, hop, شحال قلنا؟ On met 20. Écoutez, on va mettre 18 ونشوفوا. Allez, هاوليك في ال four بعقلو. Ça y est, vous avez fini avec les petits. كملتي نينا؟ Allez, donnez-moi ça. معليش غادي تعاوديها شوفي. Azal, شوفي تعاودي tu l'élargis غير هنايا. Si, كملوا. وشنو كملنا. 18 minutes. Hein. Ah, 18 minutes. 18, elle va voir. Non درنا parce que ال four تاعي قلت لكم راني نولف معاه غير بالعقل. شوفي هاوليك le geste هكذا طبعيها للهيك ودخليها شتي. درنا فيه l'œuf. Ouais. Regarde, il est humide ou pas? هاديه ماش عجبتني سكميها. ها اللوز هذاك خلطه مع البيض ولا تنحي؟ عندها d'autres gâteaux à finir. خلينا تكون. Non, tu peux mélanger, c'est la même chose. C'est la même chose. هاملك هنايا هذه برك راهي معوجه بزاف. نسجيك ابتسام حنونه. دركا نروحو نجيبو باش نعسلو القريوش تاعنا. دوك سميرة عطيني غير un plateau يكون مليح نحطو القريوش نقيو الحاله نتاعنا ونجيبو السنيوه تاعنا تاع القريوش. J'aime bien la forme تاع سليمه. لا تاع زمان تاع زمان. La forme تاع تاتا صالحه تاع زمان. حنا درنا voilà درنا الضفيره ودرنا السنبله. Tata elle aime bien الضفيره وكاين وابتسام tu aimes الضفيره. Voilà الضفيره وعندنا واش رايكم خياتي؟ الله يبارك عليك سميرة حبيبتي راكي زي خوتنا تاع الصح والله. ناديه راني خدكم ناديه شوار والله غير راني خدكم. غير شوفوا il confirme اللي راهم يجوا عندي ماشي انا نزكي في روحي ولا انا عاديه كيما راكم تشوفوني في ال live كيما هنا. قالوا لي ساميه franchement ما كانش différence sauf une seule différence ابتسام اللي قلتي لي عليها ما بين ابتسام دارت ياك. Non كي دخلتي واش قلتي لي؟ قلتي لي c'est vraiment La caméra rend, enfin, comment on dit, le عريضه. Voilà. On a eu la même impression. يقولوا لي تباني سمينه ويا صح ما نقولكمش راني ندير 65 كيلو ولا لا. صح زينه على الكاميرا. يا عمري يا عمري يا عمري الله يعزك الله يعزك سميحه. غير قالت لي سميحه جات في راسي سميحه بن بريم. تحياتي للغاليه بن بريم. ها ايه اللي هاتي في وجهك هاتي هذيك العريض خير. Merci. كاين زوج هنا سمورة parce que حسيت لها ثقيلة. كاين زوج. اهلين traiteur امين العاصمي والدخله الزينة وناس العاصمة. واش راك خويا؟ واش راك؟ تعرف امين على بالي غيدك بالك الحال عليا. والله يا خويا غير اختك سمسومه ما راهي تعرف تحط راسها، غير راني نجري من c'est pas évident pour moi كاع هاد الايامات. بصح نتصل بك خويا، والله عندي حاجة نقولها لك. ما شاء الله خياتي دخلوا تحبوا الماكلة العاصميه. تاتا صالحه تحبي الماكلة vraiment كيما بكري وتشمي ريحه الزمان، نعطي لك une page دخليها فيها درتو في ظرافتو واسمو تعرفيه امين. امين هم يعرفوك هنا يا حسرة، راك غني على التعريف. واش راني ندير؟ واش راني ندير؟ راني بارطاجيت mais dommage راهي تقطع. وصفات مجربه ومكتوبه، شحال نحبكم، شحال نحب الصفحة تاعكم. وصفات مجربه ومكتوبه ما شاء الله عليكم. نقول لكم علاش خياتي، parce que ما عندهمش copier coller، parce que هي تتعب على ديك الوصفة. يعني تشوفها في اليوتيوب، تشوفها عند وحده عملتها live، تعاود تكتبها، ماشي غير تديها لها، تعاود تكتبها parce que parfois ما نكتبوش les recettes، تعاود تكتبها وتحطها بالاسم هذاك الانسانة، يعني تحترم la recette تاعها وتبارطاجيها. Donc ننصحكم تدخلوا عند traiteur امين العاصمي اللي ما يعرفوش، ووصفات مكتوبة ومجربه. صفحة هكذا. هيا نجيبو القريوش تاعنا، نشوفو انا كيفاش نعسلو. انا ما ندخلوش في العسل، ما نحبش ندخلو في العسل. تحبوا تدخلوه تقدروا، انا toujours نحب من الفوق، نحطلو من الفوق parce que la pâte راهي هشيشه. Bon هنا عندنا حبات كبار وحبات صغار، كل وحده كيفاش دارت الفوق. Mais هذه عجبتني، هذه تاع سميحة دارتها هايلة. Donc انا نجي نستفو. سميرة بالك طبسي مدور خير، طبسي مدور خير باش يبان لنا القريوش تاعنا. هايلة سميحة الحمد لله. هذه جاتني ما جاتنيش صعيبة على الضفيره. الضفيره جاتك شي صعيبة؟ لا هذه مش صعيبة على الشارات العريان دوك درناها. جاتك عندك صعيبة؟ جاتني شوية صعيبة، ما جانيش صعيب. C'est vrai والله. كل وحده واش تحب مالا، كل وحده والله ما جاني صعيب هذا، والاخرى جاتني شوية في ال forme تاعها صعيبة شوية. بسم الله. Je préfère هكذا ندورها. عندي الجنجبان ديالي العسيله، على بالكم كي تكون انا عطيت لكم يا اخي la recette تاع العسيله، نعاودها لكم ولا c'est bon؟ Non c'est bon c'est bon، درتها يا اخي plusieurs fois العسيله. وانتم تاني قلتوا باللي سمسومه كي راكي ديري ما راكيش ديري في les recettes، ولا تتبلاو يا خياتي ولا تتبلاو. البارح قريت هكذا les commentaires، يا اخي les recettes انا عطيتهم لكم كاع، بالك الجدد. Tout est sur la page. Exactement. Les vidéos, les recettes. صح بالك الكفتة ما درناهاش، كاين عفايس ما درناهمش، mais la plupart des recettes راهم عندكم. وحتى اللي راهم جدد معايا دخلي عندي ورشه مجانية للقريوش، ورشه مجانية للمقروط، ورشه مجانية لشحال من وصفه، ادخلوا وتشوفوا. Alors غادي نحطها هنايا، هذه تكسرت، تكسرت باش نشوفوها، شوفوا كيفاش تكسرت في يدي، مش عارفه تبان لكم. شوفوا فارغ خياتي، ها روعه. حنا رميها مين هي؟ واش صرا ليه؟ نقدروا ناكلوها malgré ماشي معسله. Donc سميرة s'il te plaît juste un autre plateau، عطيني باش نحط فيه هذوك الطوال، نحطهم وحدهم. Donc je préfère نحط في بلاطو وحدو. لا تشارك ça va. تسيح العسل، تسيح العسل. تسيح تاتا، والله تسيح. شوفوا ما شاء الله، شوفوا جا تحفة. العسيله راح نتوما تقدروا ديروا هديه. هيا عسلية حنونه. Non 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 ما كان له، ترمي غير من الفوق. بصح وشنو تقدروا نديروا بالك une cuillère، ça serait plus pratique. سامية جاك الزرق شباب، c'est vrai يسلمك. شكون انتيا؟ انتي سهام ولا سامية؟ وانتي سامية واقيل. لمسات دوغا نبارطاجيك، ربي يوفقك يا عمري. اي معانا دوغا، قولوا ولا غاي معانا حبيبتي دوغا راكي هنا يا ميت. اهلا. وسهلا، والله ما شفتك، مازال ما تلاقيتش بك، بصح اللي نشوفهم يقولوا دورا بالك راكي هنا. على السلامه، نورتيني حبيبتي. Une assiette ما كانش، ما عنديش. هاتي une assiette وخلاص. مالا كاينه وعندي وحده dorée. سميره، شوفي الفوق، هبلتها دوختها. سميره، ما زيديش تجي. ها انا هكذا ندير له، ترميلو هكذا، نحب نعسلو، بصح ترميلها مليح. ولا حبيتو تدخلو تقدروا. سامية، s'il vous plaît, peut-on ne pas mettre l'œuf et la levure pour qui est la recette de تشارك العريان؟ Oui، تقدري نصيرة، تقدري. تعرفي نصيرة، la levure, on met juste une petite pincée، يعني حاجة خفيفة غير pour la légèreté، باش le gâteau تاعنا يكون plus léger. سامحوني، le gâteau تاعنا باش تمد لنا une légèreté، sinon ماشي باش يتغونفلا ولا يتنفخ ولا. يعيشك. هيا، واش تخيروا؟ واش تقولي ابتسام؟ allez، هدايا، donc هدايا نحوه. Très bien. وانت راكي ديري، وتاتا صالحه تعمل لنا. سميره، شوفي تشارك ولا je viens le voir. شوفي، ما تحلش، ما صرا والو. ها ولا لاباس على دوكا، سمان شويه، c'est normal. نعم، très bien, très bien. راهو شباب ما شاء الله. انا قلت لك على الكفته. Oui، سامور النوش، ان شاء الله حبيبتي، ان شاء الله نعملوها، وعلاش لا لا. يعني عملت معكم الاخرين، y a pas de raison ما نعملش معكم تاع اسمو، اي راحت لي الكفته. Voilà، كنت نحوس عليها. درتي بزاف تاتا. Les autres, ils vont faire. Oui. J'aime bien faire. هذا ما فيهش الداخل سامية. شوفوا هاد la forme شحال شابه. ابتسام، viens تاتا ليلى، viens, viens. علاش ديري des bêtises؟ انايا عجبني، بصح الواقيلا تاتا عمرتيها لنا جنجلان. مليح مليح مليح. هيا مليح. صحة صحة الجنجلان. صح، يعني صح. Alors, صح. j'ai pas vu. هاي لا لا، tu jettes juste، ما كانش زعما. ما تحقروليش الحبة تاع تاتا صالحه، نزيدو نعسلوهم هذوك تاعنا. Merci pour la forme tata. Merci. Les deux. La recette، دخلي للصفحه تاعي، ديري قريوش سامية l'algéroise، même sur YouTube. Non non، زيدي ديري شويه. بكري كنت فيك العباس. العسيله، ما قلت لكمش ما تديروا العسيله، ما زيدوها ni ما زهر ni ما ni والو، وتكون ثقيله. انا علاش هديه ما parce que القريوش والصمصه نحب العسل يكون بنين، نكذب عليكم؟ Surtout كي تكون هكذا عفسه لعمركم. Donc نحب هاد la marque، c'est pas la plus chère وماشي vraiment تاني حر حر، mais elle a un bon goût هديه. Donc تحبوا نتوما تدخلوها دخلوها، تحبوا ترميو هكذا كيما انا. كنت راح نقول لكم تاني حاجة نسيتها. Oui، attention، المزهر راح يطريه لنا، ديروا له والو. انت دائما شويبه، عجبتني le rouge à lèvres نتاعك. يسلمك. تعرفي انا j'aime bien la marque MAC في les rouges à lèvres، نستعمل غير MAC، ما نكذبش عليكم. من الاخرين ما نقولكمش ماشي ملاح ولا لا لا، mais MAC. معاك بنتي. عهلا، تحياتي لبنتي تاتا صالحه. اسماء. اسماء، اسماء، هاكي اسماء في خاطر ماماك، يسعدك بها وتهلاي فيها بزاف بزاف، ما شاء الله عليها يمك. هيا، très bien. دوك ترمولو شويه. Donc قلت لك la marque MAC، mais ال numéro اللي تفكرت من بعد نقوله لك. Très bien. Voilà la forme هادية شابه تاع التفي، راني درتها معاكم. اللي راهم معايا جدادات نقول لكم على السلامه، عملتها déjà معاكم ما la forme هادية. Donc une petite سميره، هذيك l'assiette ronde, s'il te plaît, pour mettre هادوما. تاتا صالحه نوزد في هاد la forme. تاع بالعباس. وهادو تاع لينا، هادو تاعك لينا، لينا plutôt نقول لينا. هاوليك وجهها كي تصوريها وجهها. والله نحبك من قلبي سامور النوش، وانا تاني نحبكم كامل. بوغا بوغا، الله يبارك، تدخل القلب. يسلمكم خياتي. Trop belle، الله يبارك. حنوش، يسلمك. يشهي، الله يبارك، قريوش وعليه الكلام، يسلمك. Voilà، ها تبان الصنعة في هاد العفايس simples خياتي، في المقروط، في القريوش، في الغريبيه المشقه. اي عندنا غريبيه الهيكا، مازال ما جبتهاش. دعيت لك دعوه كبيره، ربي يفتح. اميره سلام، يسلمك وربي يعطيك ما تمنيتي، تعيشي حنونه. اماني ملاك، راني ندير في القريوش، بصحة ولهنا اماني، يجيك هايل. Samia, tu dis à Ibtissam que je suis jalouse. Eh ben, Hadda, elle est jalouse de toi. On se voit le 21. Ouais. تعرفيها؟ Rendez-vous le 21. اه d'accord، تعرفيها، donc OK. انزي حدا، ان شاء الله نهار السبت نشوف اختي العزيزه. نعرفوه امين العاصمي، هادو les commentaires قدام. Oui، امين غني على التعريف، mais نقول peut-être كاينه وحده ولا. خياتي تفتحوا حبه، راكو كاع شوفوا نبيع، راهم كاع مع التليفونات. شوفوا تشوفوا كل وحده غايسه في تليفونها. على السلامة يا الحمامه، اهلين بالحفافه ديالي، واش راكي؟ ابتسام، هيا افتحي لنا حبه، افتحيها. Là, j'en ai pas mis suffisamment. Oui, d'accord. On va pas laisser en même temps. Allez, vas-y. Ça y est. Ça y est. تكتريش، ما تكتريش. اسمي هذا نديرها مازال ما تاكلهاش. Parce que tu mets une seule face, hein. Tu mets pas les deux. قسمي، voilà، قسمي هكذاك، قسمي على زوج، لا لا، على زوج. لا، زوج هكذا. Voilà، باش نشوفوه من الداخل. Je vais essayer. ها هنا كي قسمت لي من جهة تاع الطرف، شوفوا، الله الله، خفيف، دوقو. Croustillant. Ouais. Oui, parce que c'est, comment dirais-je؟ C'est par سمعتوا؟ Alors, c'est Parce que قريوش ماشي مقرمش، ما درنا والو ها. Un délice. شوف، بصح هادي ما قاساش العسل، لا، هادي راهي في العسل انا نغطسو سامية. تغطسيه ولا بهاد la façon، انا parce que كي تغطس comme راهو هشيش. تبيسيني. ايه. كيما كنتي شرين quantité جلاله. والتبيسي اللي نحب نحطو ايا نغطس. بصح هما شغل راهم يفرغوا شغل بال filet، فرغوا العسل يا بنات، واش خفتوا؟ انا خفت. ما عندهم ما يصرالو، فرغوا، même يشحوا، راهم يديروا لي شغل خيط هكذا رفيع. فرغي، عمري المغرفه وفرغي. جربتو جاني روعه. اسكا كراب، يسلمك حنونه. سامية، recette de la pâte à sucre s'il te plaît. نوستالجي، والله ما نديرها، نكذب على حبيبتي، والله غانا نشريها. ها هيا، بنين ولا ماشي بنين؟ هيا. Franchement, excellent. Ah ouais. Non, franchement, super bon. ليلى. Ah, j'aime beaucoup. Ah, mais vraiment, Moi, je pense et c'est bon, Voilà. top. Je ne suis pas déçue, je suis au contraire très contente d'avoir participé aux ateliers. Très léger, délicieux. Ah ouais. الحمد لله يا ربي، الحمد لله، الله يسلمك. نروح نطلع على خياتي، نخليكم هنايا parce que نسيت، ولا نسيت تشارك العريان تاعي حمار حمار، تحمر تحمر. نروح نشوف تشارك العريان يا يما، نروح نطلع عليه. هيا، نحبكم في الله، يعطيكم الصحه، bye bye واسقس مقاس.